ازيكم يا حلوين؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده ان شاء الله هنعمل مع بعض احلى ممبار ممكن تاكليه باذن الله، خلطه جميله جدا جدا. وهنعمله بالشكل اللي هو قدامكم ده، اسمه ممبار بقبص، عامل زي البونبونايه زي ما انتم شايفين كده، بجد جميل جدا. وتقدري ان انت تعمليه في العزومات، يعني تغيري من الطريقه التقليديه او الشكل التقليدي بتاعنا. طريقة حلوة قوي ان شاء الله تعجبكم. لو انت اول مرة تشوفيني، متنسيش تشتركي في القناة، وكمان تحطي لي لايك لو الفيديو عجبك. دي بقى الخلطة بتاعتنا بتاعت الممبار. هنحتاج كيلو رز مصري يكون مغسول وكمان متصفي من المية كويس جدا، و3 حزم خضرة، شبت وكزبرة وبقدونس، 3 بصلات. الممبار بيحب البصل الكتير انتوا عارفين. هنحتاج فلفل اسمر، ملح، كمون، 7 بهارات، شوية شطة، 1 ماجي، وهنحط كمان رشة حبهان بودر. ولو عندك رشة جوز الطيب بقى يا سلام، بتدي برضو طعم وريحة حلوة. هنحتاج هنا بولة صلصة طماطم ضربينها في الخلاط عادي جدا، مش مصفيينها ولا اي حاجة. هنحتاج بقى البصل بتاعنا، نحط عليه البهارات كده ونضربه في الكبة، يا اما نبشره، ما تقطعوش، ابشريه احسن. وحط عليه البهارات، يعني دعكيه كده في البهارات والملح، بيبقى ريحته جميله وبيدي ريحه جميله في الخلطه بتاعتك قوي. التكات اللي هي الصغيره دي بتدي يعني طعم حلو في الخلطه بتاعت الممبار بتاعتك. حطينا بقى البصل على الخلطه بتاعتنا اللي هي الرز والخضره. وهنحط بقى الطماطم، اهم حاجه تكتري كده في الطماطم والخضره عشان يديكي طعم حلو. وهنحط كمان ربع كوباية من الزيت. طبعا الزيت علشان خاطر الرز معاكي يبقى مفلفل، ما يبقاش معجن يعني معاكي. تمام. هنقلبهم بقى في بعضيهم. لازما الخضرة تكون كتير، لازما الطماطم تكون كتير. وممكن تبشري الطماطم على فكرة، ما تضربهاش في الخلاط، ممكن تبشريها وتحطيها، او ممكن تضربيها في الكبة كده تخليها يعني تقيلة. شايفين انا ضربت شويه طماطم كمان، حسيت ان هي عايزه قوطه يعني. ضربت كام واحده في الخلاط وحطيتهم على الخلطه. لازم ان الخلطه بتاعتك كده تكون حمرة والخضره فيها تكون كتير، علشان انا عايزه الطعم النهارده باذن الله يبقى جميل باذن الله معانا. ده بقى الممبار انا بجيبه نضيف وكل حاجه، بس انا بحب اغسله تحت الميه واقلبه كده بقى تحت الميه واكحته تاني وانضفه تمام تمام. بعد كده احطه نص ساعة في الليمون، يعني اعصر عليه كام ليمونة واحطه حوالي نص ساعة في الليمون. وبعد كده اشطفه واحطه في مصفى قدامكم كده زي ما انتوا شايفين. لازم نصفيه من المية بتاعته خالص. وبعد كده نجيب بقى شوية خلطة في طبق، يعني ما ناخدش الخلطة كلها، علشان حتى لو فاض شوية خلطة ما تكونش كلها اتزفرت معانا. ممكن نعمل بيها قرنين فلفل كده ولا حاجة للأطفال، قرن فلفل، يعني عندي كوسيتين، فاهميني كده. هروح بقى احشي الممبار بتاعي. اهم حاجة يا جماعة في الممبار لما بنيجي نحشيه، ما نجبس فيه رز ونحشي فيه رز ونقول لا انا مش عارفة لسه عايز رز، لا. طول ما انتي بتزودي فيه الرز هيفرقع معاكي. دي اول حاجة. تاني حاجة، اما تيجي تاكليه تحسي اللي هو كله رز اصلا، يعني مفيش ممبار فيه رز، تحسي ان انتي بتاكلي رز. لا، مش لازم تجبسيه خالص. بصي بتبططيه كده بايدك. شايفين انا بعمل ازاي؟ تقولي لي مفهوش رز، ما انتوا شفتوه في اول الفيديو عامل ازاي. يعني الرز فيه مظبوط، ولا هو معجن ولا هو تحس اللي هو الرز كتير، لا مظبوط، الرز مظبوط. انا طبعا بصفي كده الممبار بتاعي من المية برضو، بمسك واحدة واحدة، اروح اللي انا مصفياها في قلب المصفى قدامكم كده، اتجنب يعني اني ما ينزلش مية في الخلطة بتاعتي. تمام. بحط بقى الصباع اللي هو الكبير واللي جنبه، بفتح كده الممبرايه وبالايد التانية بحشي بيها. مش بحتاج ولا معلقة ازق بالخلطة بتاعتي، ولا بحتاج كمان اللي هو القمع ان انا احشي بيه. بايديا كده الاتنين وبحشي، وبيبقى زي الفل معايا. وبحشي على طول، وان شاء الله هيطلع معاكي زي الفل انتي كمان. لو وصلت معايا لحد هنا، صلى على رسول عليه افضل الصلاة والسلام. ما تنسيش تحط اللايك وتشتركي في القناة لو انتي اول مرة تشوفيني.
انا النهارده طبعا انا عملت معاكم ممبار قبل كده، بس انا النهارده حبيت ان انا اغير لكم في شكل الممبار. وطبعا الخلطه بتاعتي انا ما بغيرهاش، بس حبينا نغير في شكل الممبار. ليه؟ لان احنا الممبار ساعات بنحب نعمله في عزومات، فما نعمله في عزومات ونغير من الشكل التقليدي بتاعنا بيبقى حلو، بيبقى شكله حلو بجد لما بنغير من الحاجة. مش كل حاجة تقليدي تقليدي، فاهمين قصدي؟ بس فاحنا بنحشيه بقى زي ما انتوا شايفين كده، بننفضه من الرز تماما علشان خاطر الرز ده ما يجيش معانا في الحلة واحنا بنسلقه. وطبعا يعني الرز بيبقى كتره كده مش لذيذ في قلب الحلة. بعد كده بقى هنجيب الخيط بتاعنا، هنقطعي جنبك كام حتة كده من الخيط، وتجيبيه بقى اللي هو تقسميه كده بالشكل ده، تقسميه وتربطي من الخيط، تقسميه زي كور كده صغيرة. وتحت تحت الخيط بحوالي نص سنتي كده بتروحي رابطة كمان، يعني ربطتين اهمت. شايفين ليه بقى؟ ان انا هقص كده من النص ما بينهم علشان يبقى شبه البونبوناية، يعني تحس اللي هو فيه حتة من هنا وحتة من هنا شبه البونبوناية كده بالظبط. شايفين هو بياخد وقت، ما اقولكوش اللي هو مش بياخد وقت في الموضوع ده، بياخد وقت. بس انتي بقى لو هتعملي في عزومة يا ريت تعمليه قبلها بيوم وتحطيه في التلاجة وتسلقيه وتحطيه في التلاجة، مش هيجراله اي حاجة. وتاني يوم تروحي محمراه في الزيت، هيبقى جميل جدا، هيوفر عليكي طبعا في الوقت لما تعملي قبلها بيوم. طبعا احنا بنعمله اهو في عزومات مثلا، نعمله قبلها بيوم ونحطه في التلاجة. بعد ما بيتسلق نحطه في التلاجة بيبرد كده، يعني يبرد وكل حاجة، ونحطه ونطلعه تاني يوم بقى في وقت التقديم نحمره، يبقى جميل ان شاء الله معاكي. شايفين بقى ما شاء الله انا يعني بربطه منين بالظبط؟ خدوا بالكم انا بربطه منين، بربطه كده ربطتين من تحت شوية اهو، حوالي نص سنتي عن الربطة التانية، بربطه كمان ربطة عشان زي ما قلت لكم بقصه بالمقص ما بينهم هما الاتنين. حبيت اللي انا بس اكد عليكم في موضوع ربط الممبار، وبوريكم ازاي كذا مرة. معلش سامحوني على الاطالة، يعني بحب اللي انا اشرح بضمير شوية. يعني في صحابي، وفي واحدة من صحابي بحبها جدا اسمها سلسبيل، بتحب جدا تقولي انتي بتحبي تشرحي كل حاجة في فيديوهاتك، وبتحب ان انتي تعرفي الناس يعني كل تفصيلة في الفيديو. بشكرها والله بجد على كلامها الجميل ليا. شايفين انا يعني يعني برضو مش بكتر في الكورة اللي انا بكورها دي، مش بكتر الرز، يعني برضو بخليه اللي هو طري شوية. بعد كده هنجيب بقى حلة فيها مية سخنة، نحط فيها طماطماية وبصلاية، نحط فيها حبهان، ورق لوري، مستكة، تمام، رشة جوز الطيب. وبعد ما تغلي نحط فيها الممبار بتاعنا بالشكل ده عشان يقفل معانا على طول، الاطراف بتاعته تقفل. حطيناه بالشكل ده وحطينا شوية مية، تحس اللي بعد ما بتحشي الممبار في مية كده اللي هي بتفيد منك، اللي هي بتاعت الصلصة والبصل مطرح الخلطة يعني. اوعي ترميها، حطي منها شوية في الخلطة بتاعتك، تحفة. عارفين يعني ايه تحفة؟ بتدي مذاق للشوربة جميل جدا. طبعا الشوربة دي يعني انت مش بترميها خالص، الشوربة دي تصفيها وممكن تحمري فيها، تحمري شوية لسان عصفور وتحطي عليها الشوربة دي، بتبقى طعمها حلو جدا جنب الممبار كده. يا اما كمان بيبقى فيها شوية رز كده مثلا، طبعا الممبار بينزل منه شوية رز كده من الحروف، او بتلاقي واحدة اتفرقت معاكي، يبقى الشوربة طبعا فيها شوية رز، بتبقى جميلة قوي. بعد بقى ما سلقناه بالشكل دوت، تقدري ان انتي تقصيه علشان خاطر تطلعي طبعا الفتل اللي فيه دي، يا اما بعد ما تحمريه بالشكل ده تقصيه براحتك. شوفي انتي عايزاه تقصيه امتى بالظبط، بس لما بيكون متحمر بيكون سخن جدا، بيكون لسه طالع من الزيت سخن جدا،
لكن لما بيكون مسلوق طبعا انت بتصفيه شوية، بتخليه يهدى شوية، علشان طبعا اول ما بينزل في الزيت وهو طالع من الشوربة بيطرطش، فبتخليه يهدى شوية وبعد كده بتحمريه، فتعرفي تمسكيه في الوقت ده ان انت تطلعي منه الفتل. جميل جدا جدا يا بنات، وطعمه كان تحفة ومشطشط حبة كده، يعني انا حطيت شوية شطة كده جودت من عندي عشان طبعا انا عندي اطفال، فكان طعمه حلو وكان طعمه حكاية بجد، جربوه بجد يعني حلو قوي. طبعا انت الخلطة بتاعته ممكن تحطي اضافات تانية، ممكن في ناس بتحط له شوية توم، في ناس بتحط له شوية نعناع، طبعا دوت انت ومزاجك، واللي انت وتحبيه انت واسرتك، تزودي حاجة تنقصي حاجة انت ومزاجك. يا رب يكون الفيديو عجبكم، ما تنسوش يا بنات تحطوا لي اللايك وتشتركوا في القناة لو الفيديو عجبكم. شكرا ليكم جدا، مع السلامة.